قال لي توا المسيو كنت تحب تشري باكو ب 26 دينار، ما خاطر زوز باكوات، يا تحب تشري معناتها الباكو 26000، ما كانش ما عنديش باش نشري باكو 26 دينار، انا معناتها عندي tension بالقلب وكل شيء. خرجت معناتها دموعي على خدي. علاش؟ تعرف ظروفي انت، وهذا ادوية نتاع tension باش يرجعونا عليه، يرجعوا فينا عليه. هما مشاكلهم في بعضهم، واحنا شنو؟ احنا مرضى، شنو ذنبنا احنا؟ توا شنو ذنبنا احنا؟ ما عندنا حتى ذنب. لازمهم يتفاهموا بعضهم، ال pharmacien وال CNAM. يعرفني معناتها cliente عنده ال pharmacie، قال لي مادام نجم معناتها خذ باكو توا احتياط. قلت له انا ما عنديش باش نشري توا باكو ب 26 دينار، par hasard ما تلقاش وقت منه الانسان 26 دينار هكا ولا لا. توا قسما عظما وكنت معناتها خلصت 270 دينار خلصت، كنت نجبد لك الورقة توا. ومن بعد نجي من غاديك انا خاطر غدوه مع مسافرة وكل شيء، تعدي باش ناخذ الدواء نتاعي كالعادة، ناخذ الدواء نتاعي نتاع الشهر 3 باكوات نتاع الدواء نتاع tension، تقول لي يخرجني نبكي. نخدم عندي 30 سنة pharmacie. الحكاية هذه سمعوا بها تو ال clients، يجوني les patients عندهم ال maladie héréditaire، maladie كذا، وعندهم les APC. مسكين يجي يرجع نقول له راهو هكا الكلام، ما قلت كذا، ال pharmacien قال ما نعرفش نسرب، تقع له quelle perturbation يدن ما في ياخذ 3 شهور تاعو دواء يدفع 30% ولا يدفع كذا، مسكين ترجعه دوايات غالي ويلزموا دوايات حياتيه، هي تو نتاع السكر ولا نتاع الدم ولا نتاع القلب ولا نتاع شنو نعملوا لهم تو؟ انا نعطيك ال cas نتاع والدي ولا تاع امها زاد كيف عندي les APC، الوالد ياخذ في الدواء نتاع الرعشه anti-Parkinson، مشكلته ب 300 و 400 الف، عنده Sifrol زاد، Sifrol 018، هذا مشكلة فيه، اذا كان ما نجيبوش له ما يوقفش. donc شنو نعمل؟ هذوما ما ياخذهم ب les accords وب les APC. شنو تفاهموا على les accords؟ يعطوهم les accords يسربوه، و les APC ما يسربوهم، شنو الفرق هذا؟ ها؟ وعلاش؟ نحب نعرف هذا شنو معناتها l'accord يعطوه اللي عنده accord préalable. عرفت l'accord préalable؟ كي يجيب له ورقة كي فيها c'est accord préalable يسربوه، واللي يجيب له ورقة مع طبيب العيلة ولا طبيب كذا ما يسربوش. وعلاش؟ شنو المشكل؟ عنده APC، les APC ما يسربوه وال médecin de famille ما يسربوه. حملها المسؤولية الاولى لل CNAM، الاولى لل CNAM، خاطر ال CNAM مش قاعد قاعد تخلص ولا كذا. وساعات les patients مسكين يجي يقولوا له، يبعثوا له يقولوا لك تجاوز السقف و 400 500 الف وهو ما عنده حتى شيء. انا واحد من الناس بعثوا لي قالوا لك تجاوزت مليون و330، تو عامل التزام ونخلص فيهم كذا كذا، رغم اني نعس على روحي ناخذ كذا قايد عندي هزت ال relevé، قال لك لا هاتيني نمشي منين الخور. الحكاية نتاع ال CNAM grosso modo هي حكاية باهيه وحكاية في صالح المواطن وفي صالح ال pharmacien وفي صالح ال CNAM وكل شيء به. اما شنو يلزمها؟ يلزمها une infrastructure مريقله وصحيح به. اليوم on demande aux pharmaciens فهمت indirectement فهمت de vérifier les plafonds تاع كل واحد منا في ال CNAM. انت كي تجي تشري من عندي دواء يلزم نفيريفيك indirectement est-ce que عندك plafond ولا ما عندكش، alors que j'ai pas les moyens انا de vérifier، j'ai pas les moyens. منين باش نعرف انت وصلت ال plafond تاعك ولا منين نعرف est-ce que ما انا pharmacie شريت وانا لا؟ فهمت؟ donc c'est à la CNAM de mettre un système en place، des cartes avec des puces فيها اسم كل واحد ولا l'adhérent تاع كل واحد، فهمت؟ هكاك تولي كل الامور كلها واضحة. به ال rupture الاخرانية اللي صارت نتاع ال convention وعلاش ما حابيناش نمدوا، فما quelques centres امورهم مش واضحه، معناتها امورهم مش واضحه، عباد قاعدة ماهيش تخلص. صحيح يمكن نظهروا اللي احنا انانيين ما عادش نحبوا نمدوا الدواء، اما انا كي ما نحبش نخلص ما نخلصش باش تولي مشكله، معناتها باش تولي مشكله. شوف قدام personnel يخدم. هذوما تو في الخلاص نخلصوا كما الشهر الاخر اللي قبله ما نجمتش، من المرة هذه مشيت خلصتهم 129 دينار وهذه 143 دينار، حطيتهم وجيت باش ناخذ دواء، حتى نخلصوا ونجيو ناخذوا دوانا، ومن بعد نجي ما فماش، يقول لي لا معناتها خليني نروح بلاش دواء وانا صايمه باش نروح نفطر على ما تغشش وكل. مش معقول، مش معقول هكاك. يحاولوا باش ننجموا فماش يتفاهموا في بعضهم وكل باش ما احنا ما نمشيوش ضحيه، خاطر احنا تو قاعدين ماشيين ضحيه.